من يوم ما غبتي كل حاجة بقت أبطأ، حتى الألوان بقت باهتة، كأن الرؤية بتنعدم بالتدريج. كل يوم بيعدي عليا بيبقى أبطأ من اللي قبله. عقارب الساعة حلفة ما تلف، وأنا بين كل ده تايه زي الكفيف اللي عصايته وقعت منه وبقى ماشي بيلوش، حد ما فقد الأمل في الوصول وقف في مكانه متكتف، لمنه حابب الاستسلام ولا حتى قادر يتحرك. رغم فرقنا ما فرقتنيش للحظة، لسه معايا ومشاركني كل تفاصيلي، لسه فاكرة لما كنت خايفة وانت سألتني مالك وقلت لك قلقانة تسيبني، ساعتها بصيت لي في عيني وقلت لي انا مقدرش اعيش من غيرك واننا بنكمل بعض. هو احنا ايه خلانا نبعد؟ الو حبيبتي، معلش انا مش هقدر اجي، حصل عندي دروب في الشغل ومش هينفع امشي. كالعاده طبعا حصل عندك دروب في الشغل وانا مش مشكله خالص. حبيبتي انا اسف بس ده غصب عني والله. كل مره غصب عنك، طالما انت مش جاي خلتني انزل ليه؟ طيب اهدي بس، اهدي طيب علشان نعرف نتكلم. انا هاديه خلاص مفيش حاجه. طيب ممكن تستنيني؟ هي ساعه زمن بس وهجيلك مش هتاخر، مجرد ما تقعدي في اي حته وتشربي اي حاجه هكون انا جيت لسه كمان هستناك ساعه؟ حقك عليا بس غصب عني والله. خلاص خلص اللي وراك وبقى كلمني. هو احنا ايه اللي وصلنا لكده؟ ليه نبعد اساسا؟ طب ليه المره دي كانت غير كل مره بنتخانق فيها وبنختلف؟ ما كانش قصدي تبعدي، على فكرة بقى أنا لسه عايزك معايا وبحبك، تسيبنيش. ألو، مال صوتي؟ اه كويس، دي تقلق اكتر على فكرة. لا ده واضح ان الموضوع كبير. طب بقول لك ايه رأيك نتقابل وتقولي لي مالك؟ وبالمرة كمان كان في موضوع مهم كنت عايز اقول لك عليه. خلاص هبعت لك لوكيشن نتقابل فيه. سلام.
كالعادة دايما بتيجي في ميعادك. وانت كالعادة دايما بتستنيني قبل ميعادك. انت عامل ايه؟ انا الحمد لله. ايه بقى؟ من امتى وانت بتخبي عني حاجة؟ امال احنا اصحاب ازاي؟ مش بخبي، بس هو فعلا مفيش حاجة تتقال. سيبك، المهم انت عاملة ايه؟ وايه الحاجة المهمة اللي كنت عايز تقولي عليها؟ انا فرحي اتحدد كمان شهر، وقلت لازم اعزمك. مش احنا صحاب؟ وانت اكيد هتفرح لي. تحبي؟ هو طيب ومن حلال يعني وبيحبني، بس انت ليه بتسأل؟ لا لا ولا حاجة. عموما الف مبروك، ربنا يتمم لك على خير. الله يبارك فيك، عقبالك انت كمان. اه ان شاء الله. المهم متنساش تعزمني بقى، ده انا هفرح لك. اكيد طبعا، مش احنا صحابه بس. المهم ايه الحاجة صح اللي كنت عايزني فيها؟ لا خلاص بقاش ليها لازمة، ماخدش بالك. ازاي يعني؟ ده انت كنت بتكلم. الو. اه خلاص تمام انا جاية. معلش انا لازم امشي دلوقتي عشان خطيبي يكلمني، مستنيني بره. لا لا ولا يهمك، انا كده كده برضو كنت هقولك ان انا لازم امشي عشان عندي مشوار مهم لازم اروح. انا كنت جاي اسلم عليكي مش اكتر. عموما الف مبروك. اتأذيت، قالتني جند سالتك سكت عيني، كانت بتقول وحشني جند، قصده تبيني برده تبيني ورده، بس دوقتيني شوكك. انا مش قصده لايقي خالص، بس تعبت ونفسي اشوفك، نفسي اقولك مجدش شمس وباقي دلك، مش بقيلي من قديم غيرك انت، ازاي اقولك ان وجع الدنيا في قلبه زدت انت جروحه اذى، ان شفت بصوت حبيبتي حد كان موجود واختفى، دم من الدموع يا قلبي مش بقيلي غير وشوش، انت مت الف مرة مش هتقصر فيه خدوش، اللي خفت عليهم منك خافوا هم ما يتقذوش، قلبي مش مستحمل تك حرام عليكم ما تفتروش، قولي ان حد تاني قولوا عمره ما حس قلبي، قولي ان طرف بايع وقت زعلي كانش جنبي، وانا مش هخبي بس برضه ما كانش ذنبي، غرقانين عيوب كلنا محدش داخل الجنة بدري. وانا ليه لسه متعلق؟ ليه رغم كل اللي حصل لسه ما مشيتش؟ طب ليه انا بس اللي حياتي وقفت وانت كملت حياتك من بعد عادي؟ واتخطبتي. طب بتحبيه؟ بتعرفي تتكلمي معاه؟ بيعرف يطمنك في عز خوفك؟ وبعدين انا مالي اصلا بكل ده؟ احنا مش اكتر من صحاب وبس. كنت عارفة انك هتبعد، كنت عارفة انك انا، كنت بضحك على نفسي يمكن ألقى فيك فرحة زمان. عزا اللي حب الواحد اتعزا، مش شايفك في موت الأسف، ومع الأسف اجمد لسه جاية اتقل، مش شايفها من الدخان، قول مفيش حد أسهل، بس يهبل هي اكيد بتحس بيا، مش معقول تشوفني تايه وتقسى هي كمان عليا، هي لسه امال من ايه خاطرك مكسور، من غبائي وشوقي ليها، بس برضه مش هقول
مش ببان ضعيف، ببان ضعيف انا مش عارفني اصلا، بشوفني في المراية حد مش شايفني اصلا، يا رب حد يكون فاهمني حد يحس اصلا، محد تايه جوه نفسه تايه اصلا، مش ببان ضعيف، ببان ضعيف انا مش عارفني اصلا، بشوفني في المراية حد مش شايفني اصلا، يا رب حد يكون فاهمني حد يحس اصلا، محد تايه جوه نفسه تايه اصلا.